طلقني يا ابو العيله. الله اكبر الله اكبر، هو دي الكلام. طلقني يا ابو العيله. ايه ما سمعتهاش بتقول لك طلقني؟ لو انت راجل وعندك مروة تطلقها طوالي. وانت براوة عليك يا فاطمة، براوة عليك، طلعتي اعقل من الخايب العايب دي. طب سيبني معاها يا عمدة، سيبني معاها عشان نتفاهم. لا لا يمكن طبعا اسيبك مع دي؟ لا دي مجرم. ابو العيلة مجرم؟ طب سيبني معاها يا عمدي، سيبني معاها. بقول لك امرك. هقول لك ايه اللي تشوفيه. طب يا ابو قردان انت اسمع كلام ستك فاطمه واللي تقول لك عليه تنفذه طوالي. يا مجرم انت يا ابن المجرمين. اقعد من هنا ما تفهمش. مش قاعد من هنا، امشي. عملوا فيك ايه يا ابو العيلة؟ انا مش هطلقك يا فاطمة. حتى لو انت رايده كده ولادي ده عليك تبقي واقعه مين برضك مش هطلع. اني يا ابو العيله؟ لا مش انت، مراتي هم عيالي. قصدي على فاطمه التاني ما صدقت اللي بيعملوا عتمان عشان تخلص من الفقر والذل وتعيش في العز. ومين داري جايز تكون متفقة معايا. بس ايه اللي انت بتقوله ده؟ ايه اللي انت بتقوله ده؟ انا مش هطلقك يا فاطمي لو في عشان وموت. موت؟ هو احنا فاضلنا ايه يا ابو العيلة عشان نبقى ميتين؟ نترمي في قبر ونتلف في كفن؟ احنا ميتين من يوم ما عثمان بقى عمده، ميتين من يوم مرضنا بالذل والفقر اللي احنا فيه، ميتين من يوم ما سلمنا وقلنا ربنا اللي عايز كده ورضينا بالعيشه اللي احنا عايشينها. ايه اللي بيحصل فيا دي؟ ايه الجنان اللي بيطلبوا مني عثمان دي؟ انت مش مراتي وام عيالي بس يا فاطمه، حاجة حلوة في دنيتي. أنا غلطت شو كان ربنا بيعمل فيا كده؟ عشان كان عامل هبلي. دي حتمان دي بلاوي توديك عنا. شو ممكن ربنا يرضى واحد زي دي يظلمني؟ خليه ينتصر علي.
ليه ربنا ينصر واحد زي دي؟ ليه يا فاطمة؟ طلقني يا ابو العيلة، طلقني يا ابو العيلة، طلقني. انت عايزاني اطلقك بحق العقيد؟ يا ابو العيلة، يا ابو العيلة عدمان مش عايز يطلقني منك كده عشان يعني، لا عدمان عايز يطلقني منك عشان خلاص الطمع والجشع ملوا قلبه، جبرته خيله انه ما ينفعش حد يقول له لا، لازم الكل يقول له حاضر، واحنا لازم احنا كمان نقول له حاضر. انت فاهمه يعني ايه؟ اني اقول له حاضر على اللي هو بيطلبه دي؟ انت عارفه معنى الكلام دي يا فاطمه؟ فاهمه يا بنت؟ انت اللي مش فاهم يا ابو العيلة، انت اللي مش فاهم ولا داري اهل البلد بيقولوا علينا ايه؟ البلد بيقول علينا ان احنا مسخين يا ابو العيلة، بيقول علي انني كنت موالفة مع محروس، وانك لما شفته معايا قمت قتله، واني زي ما اني كنت بتاعت محروس انا بتاعت عثمان وبتاعت ناس تانية كتير هما ما يعلموش بيهم. بس البلد دي يا ابو العيلة لما ما بيقدروش على اللي بينهش ويعض فيهم بيقفش شغلهم في بعض، واحنا اللي في النص، احنا اللي هنتنهش في النص يا ابو العيلة عشان مش قادرين نعمل معاهم حاجة. اسمع كلامي يا ابو العيلة، بوس ايدك اسمع كلامي، خلص نفسك من اللي انت فيه، طلعني وريح نفسك يا ابو العيلة. مش مصدق اللي بيحصل فيا دي. صدق صدق يا اخويا، عشان هما الارانب كده لما كان الفيل يجور عليهم وعلى بيوتهم ويهدها على عيالهم كانوا برضو ما بيبقوش مصدقين. بس انا بحبك قوي يا فاطمة. يعني انا اللي كرهك يا ابو العيلة؟ كفاية يا ابو العيلة، كفاية بكى يا اخويا، بكينا يامي وتوجعنا يامي، بس انا خلاص عرفت اخرتها، الدنيا دي ما تجيش بالبكى. لو طلعتي كفاطني هموت احسن لي، مش هبقى راجل قدام نفسي ولا هعرف ارفع عيني قدام حالي قبل ما ارفعها في وش الناس في البلد. انت مش مراتي ومعيالي بس يا فاطني، دي كل حاجة حلوة في دنيتي. يعني ايه؟ يقول لي هطلعك عشان عثمان ياخدك، دي كلام دي ازاي؟ وانتي انتي بتطلبي مني اطلعك تتجوزي عثمان؟ ليه يا فاطمة؟ خايفة يسجني؟ ما يسجن، خايفة يبعت حد يقتلني؟ ما يكون أهون، ما عنديش أمشي ميت في وسط الخل. إياك فاكر إن الراجل بقى يتعايب بشرف ولا نخوته؟ شرف الراجل ونخوته بيقوم بمهله وايده الطايله وجبروته. لا لا يا فاطمه. يا ابو العيلة، عثمان هياخدني بالرضا او بالغصب،
أو حتى بالقتل. عثمان مش راجل ظالم وبس، عثمان ده كافر، وحتى الكفره ما يعملوش اللي هو عايز يعمله. اسمع كلام يا ابو العيلة، اسمع كلامي وخد العيال وهاجي برا البلد دي، يمكن ربنا يكتب لكم السعادة والهنا في حتة تانية بعيد عني. طلقني يا ابو العيلة، طلقني سايقة عليك النبي، طلقني وربنا يصبرك ويصبرني على كل اللي جاي. طلقني يا ابو العيلة، طلقني. ها وليل قال لك ايه؟ وافق مالك يا بنت؟ ما تنطقي، وافق. ابو العيلة هيعمل كل اللي انت عايزه يا عمدي. ايوه كده، يلا بقى غمضي عين وفتحي عين واحضنيني بايديك الاثنين يا عمدي. انا لسه مرات ابو العيلة. بسيط وسهل، المأذون معانا والشهود معاني والدفاتر بتاعتنا والاختام في ايديني، يعني كل حاجه تتغير في الهواء. يلا بقى يلا يا عمده. ام ابو العيله لسه تميته، وبعدين دي حتى لسه ما اتدفنتش. كده انت ركبتني الغلط، ده كلام برضو. الست اول مره تموت. شوفي الليله كلها عليا انا، عشان بس تعرفي قد ايه انا بحبك وبعزك اخر معزيه والله. تقعدي غفير انت وهو تازف توقف على الباب هنا زي نهار. يلا يا بطاطا، يلا يا حبيبي، يلا يلا بقى يلا، عشان انا تعبان، انا تعبان والله تعبان. يلا يلا يلا، بصي بصي تعالي.